القراءة الثانية، الكثير لا يود باستماع هذه القصيدة. عليك بطاقة واسترسل بالقصيدة. عليك شقد شفت وادم يلطمون. حلو. عليك شقد شفت وادم يلطمون، مصابك يخلص وترجع تنافق، وضريحك قام شو يصغر يا الحسين، وعليك تعلت اسطوح الفنادق. عليك شقد شفت وادم يلطمون، يا اخي مصابك يخلص وترجع تنافق، وضريحك قام شو يصغر يا الحسين، وعليك تعلت اسطوح الفنادق. اللي بحبك امس صاروا مجانين، شو عقال من كانت مشانق. ورسالة من ابو فاضل للي يمثلون، خلي يلغون مشهد حرق الخيام، ودور حسين لا تمثله بتشابيه، اللي يمثل دوره يستشهد بالاسهام. شنو البينا تغير هاي السنين؟ شنو البينا تغير هاي السنين واحنا نعيد مشهد اول العام؟ اذا من صدق نعرف شنو الحسين، ما نقطع طريق الشارع العام، ولا نقبل فقير يبات جوعان، ونرفض على الرصيف الجد الايتام. رسالة حسين ضد الفاسد يثور، واحنا نقلده بس تحكمنا ظلام. وتبدي من الصفر كل الحسابات، اختصار الناتج من الزود الارقام. يعجبنا عواج القوس بالضيج، اذا من صدره ظل يطلع الاسهام. كذاب اللي يقول لك سره كبير، تبدي من الصفر كل الحسابات، اختصار الناتج من الزود الارقام. ويعجبنا عواج القوس بالضيج، اذا من صدره ظل يطلع الاسهام. كذاب اللي يقول لك سره كبير، البيرش ما تحفره يطلع اجضام. لا ترسم قلب بالصدق يعيش، اذا شفت الندى نازل على الجام. اللي يركض والمشى فرق المسافات، مجرد استدار يصير قدام. الستر من الله لا تعلي الحياطين، البدو بالصحراء عاشت حدر الخيام. الستر من الله، الستر من الله لا تعلي الحياطين، البدو بالصحراء عاشت حدر الخيام. الستر من الله لا تعلي الحياطين، البدو بالصحراء عاشت حدر الخيام. يختار الحرام السطوة بالليل، اللي يشوف الله عليه من لابس الثام. عليه من هالتفاهة وهالتقاليد، لهسه الوادم تصدق بالافلام. كم حسين بالطف حارب حسين، ولا كل على الصدقة يحب الاسلام. علي واحد قبل والوادم بخير، هسه كم علي والجد الايتام. مزدحمة الجوامع بالمصلين، بخراب ايتامنا ينامون صيام. تراك كم رقيا باقن بسوق الحرس بس على القصر ومفرهد الشام. مزدحمة الجوامع بالمصلين، بخراب ايتامنا ينامون صيام. تحكي بلا لسن وتعلم الناس، اذا على الورق كتبت روس الاقلام.